وقل للقصيرة لا أعرف ماذا أقول لك، كل العبارات أطول منك. دريات والله تضاحكين، والله تضاحكين. دريات القصار ما تقلقوش، والله تا غير ضاحك معكم، غير ضاحكين وخالقين، فهمتي؟ ما ديروش ليا شي نظره خايبة ولا شي حاجة، بالعكس انا عزيز ليا الدريات كيكونوا قصار. dédicace ليكم من هذا الفيديو هذا. معكم هتلر. هتلر باقي حي، هتلر مغربي. صراحة والله شي المغرب البلد الوحيد اللي عنده نسخة من كل شيء، العالم كامل، شي دور العالم كامل كاع دوك الرؤساء، شي واحد مشهور، اي حاجة كاينة في العالم غتجي للمغرب غتلقى ال copie ديالها. الصغيرة فاش كتشوف ضياف خداو راحتهم. راك ما ياسين وكنت اذان وتطلنا وياسين خاصنا واحد دري وقالت لك سيرت ولد. هذا بقى هذه روسية. يلا دابا كتعلم المغربية شوية. انا ما عرفتش شي واحد مني كيبغي يتعلم اللهجة ديالنا كيدخلوا لي هاد الهضرة هي الاولى كيبدا يتعلم لها. نتكلم على غير جبد لي المغرب هو يجعر. هادو الكراغ هادو الى 74 سد في الجزائر. عندكم النملة عندكم 74. نتكلم على الحواجز المائية 2352 سد مائي صغير. حتى الله يهديك باش نفهموا مليح، وهذه ما جاتش باطل. المغرب عنده اكثر منكم، عنده الريح. روح عيش في المغرب، عنده السدود، روح عيش في المغرب. وما عندوش، ما حملوش والله ما حملوا من يجبد لي المغرب. لا لا ما نعيش عند المغرب، انا جزائري اكثر منك. اسمع، لا لا تعطي مثال ببلد المخدرات. شوف شوف شو الحق ديالهم، بلد المخدرات ولكن دار السدود اكثر منك. والله شي نتوما والله تا مرض نفسانيه، شو نتوما مرض نفسانيين شي حاجة سميتها المغرب. جبد لي المغرب جعر وجعر ما حملوش، قال لي انت مغربي انت. الصديق وقت الضيق صاحبي انا. شوف كون عندك شي صاحبك بحال هذا والله ما تعيش الاكتئاب. صاحبك اللي شبعان تخرج العينين. لكن على الشاشة ولو فازوا بالدوري بتعتذر لهم؟ شنو نعتذر لهم؟ بالحرام نمشي لهم لهناك ونحلق هذوما في ملعب نادي الشارجه. لو فازوا بالدوري. قال لي الدوري البطولة قال لي غنحيد. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، نرحب بكم في هذه الحلقة الاحتفالية بالتاكيد ببطل دوري الخليج العربي لهذا الموسم الملك الشرقاوي. ارحب بضيوفي الموجودين معي من خلال هذه الامسيه، وابدا برضا براوي. كابتن رضا براوي اليوم بلوك وبشكل جديد. بحال ما كاين والو، بشكل جديد. زين شو المشكلة يعني؟ لا ما كاين والو صاحبي، نسى لي ذاك المواقف. وبيك عايشك مرحبا. ليش زعلان انت؟ هل يضحكوا ولا شي يضحكوا يعني؟ نوكيا عرفتش ما عقلتش على السمية ديالها، شنو سميتها هذه نوكيا؟ والله ما عقلتش على السمية ديالها. ذكريات مع نوكيا، جيل التسعينات هما اللي مدوزين هاد نوكيا هادي. اللي مدوز هاد نوكيا يكتب في الكومونتيرات نوكيا. ايه ذكريات والله شي ذكريات مع نوكيا. الحال ما يشاور. شنو بغيتي؟ ماريا شي بويسه. الا قلت لكم هادشي راه داز في القنوات ديالنا شنو تقولوا ليا؟ كنا كنتفرجوا في هذا الافلام قدام هادو، كنا كنتفرجوا فيهم كنا باقيين صغار ما عارفينش شنو هو داك الشيء. راه ما يمكنش اصاحبي، شي افلام تفرجنا فيهم شحال هذا كتقول لا عاودتي تفرجتي فيه كتقول مع راسك كيفاش هاد اللعيبات ما جريناش معاهم ولا شنو، كنا باقيين ما عارفينش شنو هو. طفولة، براءه.